مريم قالت لي لا نعيط. لا والله ماني معاكم، ماني كنت نهضر مع الاخت انا استغربت. هادو واش عندك؟ الوالدة اماليه.